اليوم ويانا هذا الجمال كله وراح نتعرف اكثر عليهم واحد واحد. يلا، hello، شو اسمك انت؟ اسمها مسرة. ميسو، ميسو صح؟ مسرة؟ طيب اقول لك هاي شنو؟ هاي شنو؟ تعالي خلينا نفتحها. wow، طبيبة، تعالي، أنا مريضة. صيري طبيبة أنت، okay؟ خلينا نفتحها. هاي بدها تعصى علي. يلا، ما دا اقدر اطلع، دا افشل، تعال ساعدني. عصت علي. oh my God، معها اسعاف. وي وي، تعالي سوي شيء. يلا صيري طبيبه. قيسي لي نبضات قلبي، قيسي لي اياه، سوي هيك. يلا هات، قيسي قيسي. طم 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 طم. ده يشتغل لو لا؟ ده يشتغل لو لا؟ يشتغل؟ يشتغل؟ قلبي ده يشتغل لو لا؟ صدق؟ أني مريضة لو لا؟ زين، تشكيني أبرة، أكو أبرة هنا؟ هاي سشوار أساس المفروض. باقي هاي نكتب بيها الأشياء، هاي نفحص بيها الأسنان، نفحص بيها الأسنان. زين، تعرفين تلونين؟ نقيس النبض للعالم؟ قومي خلينا نقيس لهم النبض، قومي قومي، تعالي تعالي نقيس لهم النبض. حتعدي والله لا تعدي، اتقل وحتحلى وتحدي، وحتبقى الدنيا دي ورد في عينينا. الأزمة دي بجد ورتنا في حاجات كانت بره حساباتنا، قربنا من بعضنا ببيتنا ودعنا.